اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أفتتح الثماء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك وأيقنت أنك أمت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة وأشد المعاقبين في موضع النكالي والنقما وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظماء اللهم أذنتني في دعائك ومسألتك فاسماعيا سميع مدحتي وأجبيا رحيم دعوتي وأقيل يا غفور عثورتي فكم يا إلهي من كربة قد فروجتها وهموم قد كشفتها وعثورة قد يقلتها ورحمة قد نشرتها وحلقتي بلاء قد فكتها الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريكا في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله بجميع محامدي كلها على جميعين عمي كلها الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره الحمد لله الذي لا شريكا له في خلقه ولا شبيم له في عظمته الحمد لله الفاشي في الخلق أمره وحمده الظاهري بالكرم مجد الباصط بالجود يدا الذي لا تنقص خزائنه ولا يزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما إنه هو العزيز الوهاب اللهم إني سألك قليلا من كثير مع حاجة بي إلي عظيما وغيناك عنه قديم وهو عندي كثير وهو عليك سهل يسير اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيحي وملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطأي وعمدي يطبعني في أن أسألك ما لا أستوجب من الذي رزقتني من رحمتك وأريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت وادعوك آمنا وأسألك أهمست أنسان لا خائفا ولا وجنا مديلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبطأ عني وتبتوا بجملي عليك ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أرى مولا كريما أصبر على عبد اللئيم منك عليها يا رب يا رب إنك تدعوني فأوليها وتتحبموا إليا فأتبغضوا إليها وتتوددوا إليا فلا أقبلوا منك كأنني التطول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمتني والإحسان إليك وتفضني علي بجودك وكرمك فرحا من ربك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر رياح فالق الإصباح دليان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو القادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باصط الوزق فالق الإصباح ذنجلون والإكرام والفضله والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تباركاه وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله هو لا ظهير يعاضد قهرا بعزته الأعزاء هو توضع لعظمته العظماء فبلغا بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي هو يستر علي كل عمرتان وأنا أعصئي هو يعظم النعمة علي فلا أجازي فكم من موهبة هنئة قد أعطاني هو عظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجاب ولا يغلق باب ولا يرد سائل ولا يخيب آملا الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستبع فيه هو يضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله قاصم الجبارين مذير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين مغتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيتي ترعد والسماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلى ويرزق ولا يرزا ويطعمه ولا يطعام ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير بيده الخير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظي سروك ومبلغي رسالاتك أفولا وأحسنا وأجملا وأكملا وأزكى وأمى وأطيبا وأطورا وأسنا وأكثرا ما صلى ما صليت وبركت وترحمت وتحمنت وسلمت ولا حد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم وصل على ولي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين وصل على صديقة طير رحمتي وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل من الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي هو ولي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حجدك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاتك كثيرة دائما اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمن ولا غدل المتضري وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم اجعلوا الداعية إلى كتابك والقائمة بدينك استخلفوا في الأرض كما استخلفت الذين من قبل ممكنه دينه اللذر تضيته لا أبدله من بعد خوفه أم لا يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدك سلطانا نصيرا اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخام اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريما تعز بي الإسلام وأهله وتذل بي النفاق وأهدا وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاقته والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم إما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصونا عنه فبلغنا اللهم المن به شغفنا واشعب به ودعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا هو أغنبي عائلنا وقوض به عن مغرمنا واجعب به فقرنا وشد به خلتنا ويسر به عشرنا وبيض به وجوهنا وفك بي أسرنا وأنجح بي طلبتنا وأنجز به مواردنا واستجب دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين هو أوسع المعطين اشف بي صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا وهدنا به لما اختلفا فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصر نوبي على عدوك هو عدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله وبضرو تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تظهر ورحمة منك تجللناها وغافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم رحمي موسيقى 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 موسيقى